préparer ونبدا لكم الفيديو تاع اليوم. هنايا شوفوا الحق والله ما نوض بكري غير ل 12 parce que كنت تعبانة بزاف وعندي واحد 3 ايام مانيش راقده. ايا غير تقعدت لميت فراشي، خرجتو للشمس برا تضربوا الشمس وشرعت ال chambre. بعد كان اذن الظهر déjà، توضيت صليت وقريت سورة الكهف، بديت بها اول حاجه، ومن بعد نروح نخدم خدمتي، مع انه يعني ما عنديش خدمة بزاف. الا هنا رحت حطيت الماء يسخن، دخلت صابونه لل douche parce que البرد بزاف وحنا لازم ندخلوه. ان شاء الله عن قريب ليا هذه نتهنى البرمة هذيك نعطيها بكتب نجيبها في الطريق. المهم دخلت الكوزينة لهنا، درت تسجيل دخول باش نبدا نطيب حميس وهذاك كرنونات، طاجين الحلو ثاني خلص، وهذاك مليح ندير واحد les boules بالزيتون. تبعوا تشوفوا واش طيبت اليوم، حطيت لكم كلش. بديت بالفلفل شويت ونحيت عليا من الطريق، ومن بعد رحت نطيب. حطيت لهنا الدجاج والبصله وشوية ثوم راني مقطعته déjà، والمعدنوس رحيتهم. درت لهنا توابل الفلفل كحل، زنجبيل، كركم وشوية ملح، وزدت لهنا زوج مغارف كبار تاع la chapelure مرحي. ايا وخلطت كل شيء في بعضه، ومن بعد لهنا جبت هذو الدجاج درتهم كويرات كويرات، كعبرتهم هكذا، ندير شوية زيت في يدي ونكعبر باه ما يلصقوليش، ومرغتهم في الفرينة. هاي ليك الكمية جاتني يعني كمية لاباس بها. حطيت لهنا البصل يتقلى تاعي، درت شوية زيت، جبت توابل كركم وفلفل كحل وملح، هذا مكان، ودرت عود قرفه وخليتها تتقلى بعقلها على نار هادية. وفي نفس الوقت حطيت هاد الكعبر يتقلاو. شوفوا هنايا انا نقلي في جهة وهذيك تتقلى. بعد ما قليتهم تحمروا لي هكذا مليح، ما شغل زيدوا للنار شوية باش يزربوا يتحمروا، يعني ما يدخلهمش طياب بزاف parce que يكملوا طيابهم في la sauce. المهم صبيتهم طول، قطرتهم من حطيتهم في الطنجره ال deuxième، خليتهم يزيدوا يتقلاو مليح. والزيتون هنايا كنت قطعته، غليته واحد زوج غليات ولا غير غليوه ثلاثة ويا ربي parce que يجي شوية مالح. المهم بعد حطيتو عليهم زاد تتقلى معاهم واحد 10 دقائق، وجبت الماء هكذا غالي ومرقت قسمه يتغطى لي الزيتون تاعي ونخليها طيب على نار هاديه. بلا ما طابت رحت نوجد الحميص تاعي. هنايا جبت الفلفل، درت زوج طرشي والحار. المهم نقيتهم، نحيت لهم الزريعه وكامل وقطعتهم ووجدتهم. انا طريقتي هكذا نديرو هكذا، يعني الحميص كل واحد كيفاه. المهم انا كي نقطعو نزيد نعقبو في الروبو هكذا شوي شوي، وندير له شوية زيت والملح ونخليه يتقلى على نار هادية واحد النص ساعة هو يتقلى لي هكذا كيجي يعني ما شاء الله. المهم لهنا شوفوا بعد ما خثرت لي la sauce هكذا، نجيب الكريمة السائلة تاعي هذه وصبيتها عليه، خلطت وسكرت عليها بالغطاء ونخليها تزيد تطيب واحد الربع ساعة هكذا ولا 10 دقائق، ça dépend. مهم عينكم ميزانكم. هنايا شوفوا هاي ليك la robe اللي لبست اليوم، عجبتني بزاف بزاف هايلة. كنت شاركتها معكم في ال vlog اللي فات وحطيت لكم déjà la page، مريحه يعني وتساعدوهم تاع خدمه. المهم لهنا وجدت التليفون، حطيته الباب، درت له في ال ring light، خليته يتفرج سيدنا يوسف يموت عليه. ايا ورحت نكمل خدمتي. هنايا ما كانت طيب في المطلوع تاعها، المطلوع تاعها وحدها من مسش فيه. وهاوليك طاب فطوري، طفيت على كلش الحميس. هنايا هذ les boules راني طفيت عليهم، من بعد تشوفوه في طبق التقديم. على بالي راح تتشهيوه وغير روحوا جربوه الطبق هذا، عجبهم ما شاء الله. يعني بعد الفطور كامل طاحوا فيه، تعرفوا ما قعد والو. طاجين الحلو تاعي هاوليك بعد ما طاب. وهنا بقات لي واحد البطاطا، يعني من ذوك النهار درت لها شي فرماج وبيض ولوحتها في الكوشة.